iska ilaali wixii macaasi ah dunuubta iska ilaali haddaad gashana ha ku sii soconina ka toobadkeen ha caadaysanin ha badsanin ha la qabsanin لأن هداد لقبسطو عادي كون نقضو ذنوبتو أو أي نلوش هذا كم من نقطو وحي أبضان تهي أديقو أو كل حجيرة إنا تكو جيريوت وخاتمحون مرك يا إمسا معاصي الذنوب أي كوشيرين أي سبب النقطو إني خاتمة كهلو وأي كل انتان إمسا مركي نفط أي جيريدو كتمت أو هاليس قلي انت الله لقيني شهادة لا إله إلا الله ور لا إله إلا الله ده لغو كريواي يا هيس إيه موزيك إيه إسروحيد إيه قشنكي وأدو